Bon السلام عليكم، معاكم Double P، Prince Polo، ماطا ماسيان. باش نحكي لكم مع واحد ال sujet برك، راهو داير حاله، راهو داير بدعة كبيرة. قبل ما تولي rappeur اخويا، قبل ما تحكي على الراب، وقبل ما تبدا تغني الراب، لازم يكون عندك شخصية، يكون عندك des principes، يكون عندك مبدا، خاطر كاين des fans راح تكون انت القدوة تاعهم. كيف ما حاب نص الجزائر، نص زعما les fans هادو يتبعوك انت، يوليو قوادين كيف تولي البلاد كيفكم تغنيو، البلاد محتاجتنا. انت وقتها واش عطاتك البلاد باه تروح انت تعاونها؟ تحكي على الغربة ونجي touriste، خراي كيف تموت من الدول. انت هنا في الجزائر ما عندكش شخصية. ما غلطتش كي قلت لكم ضعف الشخصية لي زمزي. اول تاني حاجة في ال clash تاع تورنادو خسرت عليك سطر واحد وراها خرجتي كليب نحيتيها الماسك. انا كي نضربك في الوجه direct شريكي، الخنونه نطيرها لك. راك تسمع. ثالث حاجة ما تحكيش عبلاد ما راهيش تحكي عليك البلاد هذه. لكن هما عندهم حكم ملكي يبوسوا اليدين، واش انت حاب تولي تجيب لنا حكم نبوسوا الرجلين؟ بوسهم وحدك الرجلين وقود وحدك وزيد صحيبك يحكي انا يما راضي عليا، انت امك راضي عليك، قواد شيات تضرب الشيطه. احنا والدينا كبرونا رجال وخلاونا رجال. انا بابا مات خلاني راجل، ما نبدلش les principes وما نتباعوش. وبلادكم اليكم la preuve هنا في عنابه، خاوتنا صحابنا جيراننا الناس اللي قراب لينا كلها راحت في الفلاي، واللي مات مات، واللي راهو يسفري يسفري، كل جو الخير مقعدوا هنا. عنابه ما يتحاوش. Pour moi مانيش contre الناس اللي تحرق، خليه يحرق يشوف مخروج وش عطاته البلاد، وش عطات انت، وش عطاتك البلاد؟ عطاتك 10 ملايين باه تقود، باه دير خنايه، فرحان بروحك، نحي الماسك وتقابل. انا نهضر عليك في الوجه، انت ما ضمر واللي غناو معاك ما ضماك، وكلكم اللي درتو featuring pour moi تمنيكا. C'est bon، انتم ما تفهموش بالقدر، انتم تفهموا بالقوة. و ثالث حاجة انا ما نهضرش ياسر، اللي يعرفني فيكم في صحابكم راهو شاف l'échantillon وقابلنا وهدرنا ورحنا لكم ال quartier كم من حومتكم كما تقولوا. وكاين واحد نزيد نحكي لكم، كاين واحد عنابي زعما عنابي راهو معاك، ماهوش عنابي شريكي، ماهوش عنابي، واحد ما يستعرف به في عنابي. حنا les hooligans شريكي ما نقودوش ما نضربوش الشيطه، كلنا رجال عندنا مبدا واحد نمشيو عليه. تحيا رجال اللي واقفين معانا، ما عطتنا الدولة، ما دعمنا حتى واحد، نديرو في هاد الشيء من عندنا نصرفوا على الراب من جيوبنا صح، ماذا بينا ندخلوا الدراهم، بصح ما نقودوش شريكي باه ندخلوهم الدراهم، رزق على ربي خويا. حنا نديرو في الراب، الراب هذا رانا نحاربو فيه في الحوتالات اللي كيفكم. رجال رزق عليه ما تفراش. رانا نحاربو في الحوتالات اللي كيفكم، انتوما بنات، انتوما نساء، انتوما des pédés، انت قادر غدوه انت تهبط سروالك 10 دراهم انت، خلاها رزق على ربي خويا. ثالث حاجة غدوه le 8 مارس نقول لك bonne fête، خاطر ماكش انت مصنف من البنات، OK ما نهضر لك والو، لا عندك حاجة معايا قابلني برك، ما تحكيليش انا يدير لي فيديو نبزق، ما نبزقش اخويا، ما نبزقش صاحي ميت، وكيما حاب تفهم نفرزوها بيناتنا. كاين نزيد نحكي عليها بركة تاع كيفما شغل اللي مع قنطرة الدولة. كاينه منها صح. ما تغني فهمني برك اسيا بي وفوق الدول كيما تقولوا وانتم معاهم هوب لا يورد. شبيك شريك اسمع، كي نحضروا بحكاية في غناء تاعنا القلوه نكملوا باها، راك تسمع. واي rappeur راهو حاب القوة انا واجدين للقوة، لكن حابين الحرب انا واجدين للحرب، راك تسمعوا. Les fans تاعنا ما نبخسوش بيهم، عبالهم بينا ما نضربوش الشيط، حنا يا رجال، ومازال الضرب جايكم، ومازالت الايامات تزيد تعرف شكون الراجل وتعرف شكون اللي مش راجل. OK مازال مازال كاين Tornado deux شريك، بالك راح يكون moins 18. OK با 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 نيكم.